كما كتلاحظوا في هذه الصورة هذه عندي 1 2 3 4 5 حسابات جوجل مفتوحين في نفس الوقت. السلام عليكم أصدقائي صديقاتي محبي اليوتيوب. هذا الفيديو سيكون من بين سلسلة كيف تتعلم اليوتيوب وتصبح محترف في مدة قصيرة، ستجد بها جميع أجوبة أسئلتك كمبتدئ في اليوتيوب من فتح القناة حتى تفعيلها. هيا لنبدأ بتعلم كيفية فتح عدة صفحات جوجل في نفس الوقت وبحسابات مختلفة. كما كتشوفوا في العنوان فهذا الدرس غادي يكون على كيفية فتح عدة صفحات جوجل في نفس الوقت. كما كتشوفوا حنا فاتحين الصفحة الرئيسية ديال جوجل كروم اللي من خلال ديالها غادي نقدروا نكريو عدة حسابات جوجل وفي نفس الوقت نفتحوا عدة حسابات بعدة صفحات في نفس الوقت، حيت عادة إذا بغينا نخدموا في حساب جديد ديال جوجل أي أننا نبدلوا الإيميل ديال الحساب اللي غادي نشتغلوا عليه، فإحنا خصنا نقوموا بعملية خروج من الحساب الأول والدخول بحساب جديد. أما بهذه الطريقة اللي غادي نوريكم دابا فبالإمكان ديالكم تفتحوا عدة صفحات جوجل بعدة حسابات مختلفة. كما غادي نوريكم واحد المثال دابا. نخرجوا لسطح المكتب. كما كتشوفوا دابا انا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 حسابات جوجل، كل واحد فيهم بايميل مختلف. نرجعوا للصفحه ديالنا اللي غادي نخدموا عليها. كما كتشوفوا دابا حنا عندنا واحد الايقونه موجودة على يمين أو يسار الصفحة ديال جوجل كروم. كما كتشوفوا الصفحة باللغة العربية، إذا غادي نجبروا الأيقونة وثلاثة نقط ديال البارامتر كاينين على يسار. أما إذا كانت الصفحة باللغة الفرنسية فهي غتكون الأيقونة وثلاث نقاط البارامتر على يمين الصفحة. غنضغطوا على هذه الأيقونة اللي عليها السهم كما كتشوفوا دابا. إذا كنتو داخلين بشي حساب فغيكون ديجا عندكم مفتوح من قبل، وإذا كنتو ما فاتحين حتى شي حساب عليه فغيطلع لكم تسجيل الدخول أو الأيقونة غتكون بلا صورة. ملي كنكليكيو على الأيقونة كيطلع لنا اسم الحساب، ها هو الحداد صفاء 90@gmail.com. هذا حساب من الحسابات اللي عندي مسجلة على جوجل. كما كتشوفوا مثلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 زائد الحساب حنا فاتحين منه دابا اللي هو الحداد صفاء بالايقونه الزرقاء، وهذوما يعتبروا بمستخدمين اخرين اللي بالامكان ديالي بكل بساطه نضغط على شي واحد فيهم وتفتح لي صفحه جديده. مثلا الحداد سوسو، ها انا دابا تفتحت لي صفحه جديده بغلاف جديد بخلفيه جديده باش ناكد لكم بانهم مفتوحين جوج حسابات في نفس الوقت. كما كتشوفوا دابا ها الحساب الاول اللي كنا كنشتغلوا عليه عنده خلفيه مختلفه اللي هو الحداد صفاء 90، وهذا حساب جديد بخلفيه مختلفه اللي هي الحداد سوسو 112. بغيت غير ناكد لكم انا بالامكان ديالي نفتح هاد الحسابات كامله. نعطيكم مثال. حساب اخر، ها هي تفتحت صفحه جديده بحساب اخر كما كتشوفوا الصوره مختلفه. نفتحوا حساب اخر، هذا الحداد صفصف، صفحه جديده بخلفيه جديده وبأيقونة بلون جديد. كما كتلاحظوا في هذه الصورة هذه عندي 1 2 3 4 5 حسابات جوجل مفتوحين في نفس الوقت اللي بالإمكان ديالي ندخل لهم على صفحة يوتيوب في نفس الوقت بحسابات مختلفة وبأسماء مختلفة. دخلنا على صفحة يوتيوب، على صفحة اليوتيوب كما كتشوفوا اسم الحساب حداد صفاء 10، هذا اسم حساب في اليوتيوب، قناة في اليوتيوب. هنا غادي ندخلوا بهذا الحساب هذا حتى هو على قناة اليوتيوب. كما كتلاحظوا هذه قناة جديدة حتى هي والاسم ديالها الحداد سوسو 112. وكذلك
بالحساب الاول اللي خدمنا عليه غندخلوا لصفحه يوتيوب، وكذلك قناه جديده بحساب جديد. كما كتشوفوا الحساب الرئيسي حداد صفاء 90. هذا الشرح هذا بغيت نبين لكم من خلال ديالو بانكم يمكن لكم تفتحوا اكثر من حساب جوجل في نفس الوقت من متصفح جوجل بلا ما تضطروا انكم تعملوا الخروج من الحساب. دابا غادي نوريكم الطريقه اللي من خلال ديالها غتقدروا انكم تعملوا هذه الحسابات الكثيره بحال اللي عامله انا. هذه هي الصفحه الرئيسيه ديالنا اللي غنخدموا فيها، وغادي نوريكم كيفاش تفتحوا حسابات من متصفح جوجل في نفس الوقت. اولا كندخلوا على الايقونه ديالنا، كما كتشوفوا في الاسفل عندنا اضافه، يعني اضافه حساب جديد. اذا كان عندكم حساب اخر فبالامكان ديالكم تعملوا اضافه. كطلع لكم هذه الصفحه، تختاروا الاسم مثلا جنات، غتختار شي صوره من هنا مثلا كره الباسكيت، غنعمل اضافه. كيدخلونا على الصفحه ديال جوجل كروم باش نبداو عمليه الدخول. هنا كيقول لك يرجى تسجيل الدخول، اي انك غتضغط على هذه الجمله هذه بحال هكذا، وهنا غتقوم بادخال البريد الالكتروني مثلا حداد صفاء 10@gmail.com. غنعملو التالي، غيعطيك ادخال كلمه المرور. قمت بادخال كلمه المرور، غادي نعمل التالي. كما كتشوفوا ها هو تفتح لي الحساب من الحسابات اللي انا ديجا عندي بهذه الصوره هذه. صافي ها هو كيتفتح لي هنايا الحساب ديالي اللي انا دخلت ليلو اللي هو الحداد صفاء 10@gmail.com. ها هو تفتح لي حساب من الحسابات، مع العلم ان ها هو الحساب الاول باقي عندي مفتوح هنايا، الحساب الاول وهذا الحساب الثاني. هذه في حاله ما انا عندي حساب وبغيت نعمل له اضافه لسطح المكتب كيف ما عندي انا في سطح المكتب ديالي. الفائده ديالها اننا كيتسجلنا في هذه القائمه جميع الحسابات ديالنا بالرقم السري ديالهم، باش في كل وقت كنحتاج انني ندخل نشي حساب من هذه الحسابات غندخلوا مباشره بلا ما نضطروا اننا نعملوا تسجيل الدخول في كل مره نبغيو ندخلوا فيها بهذا الحساب. باش بضغطه صغيره كنقدروا اننا نفتحوا حساب جديد كما كتشوفوا، صوره جديده وخلفيه جديده. وقبل الانتقال الى الطريقه الثانيه المرجو منكم التوقف لبضع ثواني والضغط على زر الاعجاب والاشتراك وطبعا تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. اما بالنسبه للطريقه الثانيه اي اننا نعملوا حساب جديد من البدايه، اي اننا نقوموا بانشاء حساب جديد على الجوجل، فاحنا غادي نعملوا نفس الطريقه. غادي ندخلوا على هذه القائمه وغنضغطوا على اضافه، كما كتشوفوا علامه زائد او بلاس، غنعملوا اضافه. نفس الشيء غيعطيونا اختيار اسم، انا غادي نبقى في نفس الاسم جنات، وغادي نختار صوره جديده نعمل اضافه. كما كتشوفوا ردوني نفس الخطوه، ولكن هاد المره ما نعملش تسجيل الدخول وانما غنعمل بدء. في الخطوه الثانيه كيعطيوك تختار الايقونات اللي غتكون موجوده على خلفيه ديال الصفحه ملي كتفتحها، بحال مثلا عطيناك جيميل، يوتيوب، الخرائط ديال جوجل، وبالامكان ديالك تختار الاخبار والترجمه. انا كنفضل انني نختار الترجمه. كما كتشوفوا بمجرد انني قمت بالضغط على ترجمه تضافت لي هنا في هذا الشريط ديال الاضافات. غتختار اللي بغيتي وغتعمل التالي. ما بغيتيش هذا الشيء ما غتعمل حتى شي حاجه، حتى شي وحده منهم ما غتختارها، وغتضغط على تخط. حنا بغيناهم دونك غادي نعملوهم ونعملوا التالي. هنا كيعطيوك تختار الخلفيه ديالك في المرحله الثالثه، الخلفيه ديال الحساب ديالك، باش ملي كتبدل من حساب لحساب كتقدر تفرق بين الحسابات المختلفه. مثلا انا غنختار هذا المنظر، هذا المنظر ديال المدينه، نضغط عليه ونعمل التالي. هنا عطاك ديال متابعه، عطاك تختار متابعه. هنا نفس الشيء، يا اما
غادي نقوموا بادخال حساب عندنا من قبل او غنعدلوا انشاء حساب جديد. وهنا يمكن لكم انكم تقوموا بتسجيل المعلومات ديالكم وتفتحوا حساب جديد. وبالنسبه لطريقه كيفاش تنشأ حساب جديد على جوجل او كيفاش تكري ايميل جديد على حساب جوجل، فانا سبق لي نزلت على القناه فيديو على طريق كيفيه انشاء حساب جوجل من الحاسوب والهاتف النقال. غتجبروا الفيديو في هاد الدائره البيضاء اللي كتطلع الفوق، وغنخليه لكم في الوسط وغنخليه لكم في النهايه ديال الفيديو. وهاد الطريقه هذه ديال فتح عده حسابات في نفس الوقت غتفيد المبتدئين في اليوتيوب باش يقدروا يشاهدوا نفسهم الفيديوهات من اكثر من حساب في نفس الوقت، ورفع عدد المشاهدات ديالهم والساعات على القناه ديالهم. وكذلك كتصلح للمبتدئين طبعا اثناء قيام بث مباشر او اللايف انهم يقدروا يفتحوا عده حسابات على صفحات الجوجل والدخول لليوتيوب والمشاهده، ويتفتح واحد 3 ولا 4 ديال الحسابات يكونوا مشاهدين معك في البث المباشر ديالك. وكنتمنى يكون هذا الدرس فاد وقدرت انني نعلمكم شي حاجه جديده اللي غتستافدوا منها في القناه ديالكم يوتيوب. واذا اعجبتكم فيديوهات قناتنا طبعا لا تبخلوا علينا بالضغط على زر الاعجاب، اشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وكذلك نشر الفيديو ليصل الى كل من يحتاج المعلومه وتعم الفائده على الجميع. وشكرا لمتابعتنا. Look me in the face, tell me that you love me, even if it's